ناس آمه حبي المختار، يا ناس آمه عزي الأكبر. لو تسألوني نفرح ونبشر، لو تسألوني نفرح ونبشر ونقول بلاد الجزائر، بلاد الجزائر. سايح هيا نتعاهد ويلا هدينا، ويلا هدينا نستبركوا بسيدي راشد في قسنطينة، في قسنطينة. تمشي وبعينك المرة لازم تكون حالة كرونديوس ان شاء الله، ونلموا الشغل نتاعنا وما كانش فيه هذاك كذا وهذاك كذا وهذاك مليون وهذاك مليون ولا. دونك سكيفي لي شوز راهم لاباس ان شاء الله. بقات لنا حاجة، بقات لنا ليبرجمون رانا مازلنا نحوسوا على حاجة اللي تكفينا وحاجة محترمة. كما قال سي قياد لا دانيير فوا، قال لي لازم لنا حاجه محترمه ماشي دو نيمبورت كو. اي سي فري لا ريزون. دونك حنايا راني درت اتصالات مع جماعه بالك في دي لا سومان ان شاء الله اللي كتب ربي، نشوفوا نتصلوا مع 3 ولا 4 اوتيل، نشوفوا الا كان فيه واسمها نتصلوا معاهم ونشوفوا شحال نقدروا نوازيو، باسكو ما نقدروش نافونسيو روحنا بلو 100 شامبر ولا افون كو دافوار لا كونفيرماسيون تاع الجماعه اللي يحضروا. دونك حنا الوقت مازال الحمد لله مازالش بيان طويل، وعلى هذا قادرين نتصلوا بالناس اللي في الولايات وكامل يكونفيرميو لنا على الاقل شحال يجيو، باش حنا هنايا ناخذوا الاحتياطات تاعنا. حتى مش لازم حنا اون فا ايسي دو فير لازم. حنا في هذه الايامات هذو ان شاء الله اون سيمين ان توكا سي 10 جور نشوفوا اون فا بروك كونتاكت افيك لي زوتيل اي تو سا، ونشوفوا الا كان كيف فيها واسمها راني نبلغ الجماعه كامل وزيدوا ناكدوا على لا كونفيرماسيون تاع الناس اللي يحضروا باش نعرفوا حنا وين. بون بقات حاجه اخرى قضيه الماليه. دونك حنا على كل حال رانا قلعنا بك زيرو كما يقولوا، عربنا لاصال سي علي عربناها. بون درنا كلكو تروك بيناتنا ما ليناش المهم لازمنا ناخذ احتياطاتنا فيما يخص لي بيس. حنا قلنا لي بيس هذا سيمبوليكمون يعني يحبوا الجماعه يعاونونا نديروهم لهم، نديروا لهم مابرين طبعا بمفاوضات تاع الجماعه كامل. واذا كان الجماعه اللي تقدموا وقال لك نعاونوكم يا با بروبليم، حنا لي بيس قادرين نمدوهم غراتيس الا كان فيه كفايه تاع كان مدخول مليح، كان مدخول مليح هكذا خوتي. شوف نعم كمل. بون فيما يخص يجيك بالكونتاكت لازمك توجد له الاقامه نتاعو على الاقل هكذا. دونك اون بريفي ذلك باش نكريو لهم لو 22 ليت 3 في فرنسا كيسلكوا الامور تاعنا، كل واحد يروح لحاله هكذا. واللي حاب يزيد ربي يعاونو، حاب يزيد يقول لي بات ولا انا في الجزائر ولا سي سون بروبليم. هذا فيما يخص غروسو مودو سكون اي طون دو فير. بون بيان سور كيما قلت لكم يا دي كونتاكت بار سي بار لا، ماناش راقدين فو ما تستطيعوا لا تيت، باسكو انا توشي با مال دو ولايه. جاوني تليفونات كاين جماعه سي مرزاق عطاوني التليفون ديالي وراهم يعيطوا لي وقلنا لي نشرح لهم في الوضعيه اللي هاد لا رونكونت هذه سي اون رونكونت سون اكسيبسيون تو لي كا دو توت لي زيكول دو توت لي الولايه. دونك ما كان حتى كما قال الاخر قال انت ما تجيش ولا انت تجي ولا من الجندي حتى الضابط فهمت. دونك يا با دو بروبليم بور سا. بقات لنا حاجه اخرى نهضروا عليها فيما يخص التكريم هذايا اللي رانا معولين نديروه.
انا جاي بروبوزيسيون هنايا تاع جماعه. طبعا لازمنا نقراوها عليكم سي برزاق هكذا، نقراوها عليكم ونشوفوا. انايا في رايي كان عندنا هنا في قليعه باسكو لورغانيزاسيون فا سو فير لا رومباس فا سو فير قليعه، على الاقل نبداو ب5 ولا 6 الناس قليعه. يفو با ما نهمشوهمش كوا، باسكو انا شفت لا ليست هذيك، لا ليست طه لي شنيدر على كل حال ويعرف كلك، مي ما شفتش الناس اللي نعرفهم هنا في قليعه كوا. الوغ كو كاين ناس اللي نعرفوهم من بكري ويعرفوهم من السقيه، يعرفوهم تقدم كاع يعرفوهم. باغ اكزومبل جو برون لو كان تاع سي بورزامه الله يرحمه. بورزامه سي ان مونسيان ولا معنا من 63 حتى فهمت كيف، ولادو سيديكال دي اوسي. دونك انا مون افي تشوف جماعه بيان سور جو لو بروبوز هذه وحده. عندنا دي زونسيان اونكادرور ثاني مساكنين هنا في قليعه، ممكن نزيدو نتوجهو كلكوزا منهم. عندنا لي كيف تسموهم بي سي هذوك، كاين واحد عنده 38 هو يخدم هنايا وعنده معلومات على اللي كان دي. والله جاتني يا خويا بالبلد كان شيء ايه انا فاهمه راه كتكون قدام ماشي بعيده عن. لا كانت تسكن هنا في وين لا كمير. ما كانش واحد غروسو مودو يا جماعه. كانت مع بوي بندومي، مع بوي محمد زفر اللي تاعنا. هو على بالك الله يديسيدي لا فا باسي وخبرناكم على بو خبرنا سي طياب سي بوسروال باللي اتصلوا بكل ممثل من ولايه باش ما يتهمش حتى واحد. الحقنا تقريبا على 36 ولايه ونقيتو شي 36. كاين اللي راه وجدوا القوائم تاعهم وراهم جايين باش يديو لي بيس يجوا احنا باتصال حنا غير اللي وجدت القائمه تاعو راه يجي. كاين اللي مازال ما دربناش التليفونات تاعهم حتى اليوم. هذه وحده. دونك سولون لو نومبر دو بارتيسيبون راح يبانوا ابوبري شحال راح نحصلوا كاموال. بالاضافه لافوا باسي سي طيب عيط لنا وفلتنا الناس اللي كانت لاباس عليهم قدام هكذاك جاهزين باش يعاونوا، وقالوا لنا قدموا لنا الاحتياج. ما نقدروش حنا نقولوا نحتاجوا هكذا وحنا مازال ما درناش ليستيماسيون شحال. دونك سولون لا بارتيسيباسيون تاع الناس اللي راهم جايين اون فا فير اون استيماسيون، هاو شحال يكون عندنا وهاو الشيء الاحتياج واش راح يكون عندنا باش نلبيو المطالب. بقات 3 اشهر ويومين، مازالتنا 3 موا و 2 جور. نو حنا نهار لا فوا باسي قلنا سا باس فيت ديجا مازالتنا 3 موا و 2 جور او موا اون افونسي. افونسي دوك لو نومبر نضربنا هنا في العاصمه، غير في العاصمه الناس هنا فايته 40 واحد راح تحضر. فايته 40 جاي يشاركوا. خليني الباقي احنا حابين نمسوا كل الولايات. العدد راح يكون بزاف ان شاء الله، متوقعين يكون كثير. هذا هو الهدف تاعنا احنا باش نلموا بعضنا بعض. وحده بون نورمالمون اذا كتب ربي نورمالمون كونتاكت مع الجماعه تقريبا راه يومي. الناس قاعد يحوس راه يومي نستاشروا اي واحد فينا. كاين اللي احنا نلموا فيهم هنا في الجزائر بالواقع بالزوج بالثلاثه يجيو يشربوا قهوه. عزي الأكبر
نفرح ونبشر لو تسألوني، نفرح ونبشر ونقول بلادي الجزائر، بلادي الجزائر. يا سايح هيا نتعاهد ويلا هدينا، ويلا هدينا نتصرف فينا.